باش تصاوبوا passeport المولود ديالكم، اشنو اللي خاصكم؟ سميتوها كتمشيو لهذوك صحاب الخدمات، كتعمروا واحد الوثيقه، وثيقة قنصليه، على حسب انك راه بغيتي تصاوب passeport، زائد وثيقة اخرى نيت كتعمر عند هاد صحاب الخدمات ديال موافقة الاب، الا كان موافقة الاب لانجاز جواز السفر للقاصر. زائد كتصوروا جوج تصاور، ولا كيطلبوا ثلاثة تصاور. المهم راه غيخرجوا لكم اربعة تصاور هذوك ولا سته، غيطلبوا لكم ثلاثة تصاور ضروري. اللور، يعني راكم عارفين الوجه اللور يكون بيض، sinon غادي يقراو لكم الزابور. فوتوكوبي ديال من الحالة المدنية اللي فيها اليوم والتاريخ ديال الازدياد ديال هذاك المولود، فوتوكوبي ديال الحالة المدنيه، وديو معكم الحالة المدنيه. Certificato di nascita، حيت بحال في الحالة ديال الابن ديالي تزاد هنا ايطاليا، certificato di nascita تجيبها من ال comune، شهادة الولادة من ال comune، زائد شهادة الولادة اللي عندك في سميتو في الحالة المدنيه. فوتوكوبي ديال permesso di soggiorno، بطاقة الاقامة ديال المولود، فوتوكوبي ديال البطاقة الوطنية ديال الاب، وفوتوكوبي ديال البطاقة الوطنية ديال الام. ودي معاك سميتو، دي معاك l'original، يعني دي ال photocopie و l'original، دي معاك les cartes ديال سميتوها. زائد غتخلص 18 اورو بالنسبة للقاصر، هذه احسن حاجة تقريبا، حيت يمكن ال passeport غادي تكون فيه شي على ما اظن شي 3 سنين. بالنسبة للمواليد الجداد كيكونوا 3 سنين، حيت الوجه ديالهم كيكبروا كيتبدل. داك الشيء علاش كنظن. كما قلت لكم 18 اورو غادي تخلصوها، فوتوكوبي ديال البطاقة الوطنيه، la carte nationale ديال الام، فوتوكوبي ديال البطاقة الوطنية ديال الاب، فوتوكوبي ديال permesso soggiorno ديال الابن القاصر، certificato di nascita تجيبوها من ال comune الى الدري تزاد هنا في ايطاليا، فوتوكوبي ديال الصفحة ديال الحالة المدنية اللي فيها المعلومة ديال الدري متى تزاد والاسم واللقب ديالو، ورقة ديال وثيقة غتعمروها عند صحاب الخدمات ديال موافقة الاب لانجاز جواز السفر للقاصر، زائد واحد الوثيقة اخرى، وثيقة قنصليه كتبين بانك بغيت تصاوب passeport للدري. هادشي كله، هاد الوثائق كاملين، كما جرت العادة دابا، خاص تدخل ال site تصور هادشي ها كاملين، تصورهم باش تشد ال rendez-vous النهار اللي باش يعطوك النهار اللي تمشي تدفع فيه. كتخلصوا 18 اورو كما قلت لكم. كما قالوا لي 2 سيمانات حتى 3 سيمانات باش يخرج ال passeport. هادشي اللي كاين في هاد القضية ديال سميتوها اللي انا بعدا كي حصلت، حيت كتلفت. الا دخلتوا ال site باش تشدوا l'appuntamento على حساب قاصر، ما تعرفوا من الليف من الزرواطه شنو هما الوثائق اللي خاصكم تدفعوا، حيت دايرين على حساب الكبار وهادشي اللي دايرين. انا ما بانت ليا سميتوها. صافي، هادشي اللي كاين، حيت كان هادشي قيدتو وقلت اللهم تعذبت انا واحد شوية والطريق ونوض الصداع ولا سميتوها، ما يطيحش في الغلط واحد انسان اخر او انسانه اخرى. هادشي علاش انا داير هاد القناه، باش نستافدوا كاملين من التجارب الشخصية في الادارات، لا هنا لا في ايطاليا لا في المغرب. نتمنى نكون خفيف عليكم. ما تنساوش المتابعة ديالي ب like والاشتراك في القناة ديالي مروان وسيل، وحتى في تيك توك، فيسبوك، انستغرام. خليت لكم الراحه، السلام عليكم.